السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنكمل مع بعض ان شاء الله كورس ال CSS، وهنتكلم عن حاجة جديدة فيه، وهي حاجة مهمة جدا. احنا اتكلمنا ان احنا ازاي نتحكم في اي elements عندنا في ال HTML باستخدام ال CSS، ان احنا نديله width و height، وازاي نتحكم في المكان او البوزيشن بتاع الكونتنت اللي بيبقى عندنا. بس ما اتكلمناش اذا كانت الكونتنت اللي احنا كتبناها اكبر من المساحة بتاعة مثلا الديفايس اللي احنا شغالين عليه، او اكبر من السكشن او الديف اللي احنا حاطين فيه الداتا. ساعتها هنتعامل ازاي مع الداتا الزيادة عن الحجم اللي هو موجود فيه. فاحنا عندنا ال CSS بتستخدم حاجة اسمها overflow. overflow دوت بيخليك ان انت تقدر تتحكم في العناصر او الداتا الزيادة عن حجم الديف او السكشن او الشاشة عامة، يعني اللي هي بتبقى شايلة الداتا. تمام كده؟ تعالوا كده نعمل ديف. هنقول الديف ده فيه داتا كبيرة شوية. تمام، هنروح رايحين في ال CSS وهنقول له ان الديف عندنا احنا متحكمين فيه ان الويدث بتاعه يبقى 50 بكسل مثلا، والهايت بتاعه 50 بكسل. تمام، تعالوا كده نعمل رن للكود ده ونشوف هيظهر لنا عامل ازاي. طب تعالوا نعمل له بوردر علشان يبان. تمام، هنقول ان انت ليك بوردر 1 بكسل وسوليد، وهنقول له ريد علشان يبقى ظاهر معانا. تمام، ده بصوا ده كده 50 في 50. بصوا بقى الداتا جاية عاملة ازاي. طبعا هتبقى اكبر من 50 عشان داتا كبيرة. طب احنا عايزين مثلا ان الداتا دي تبقى في المربع الصغير ده، هتتعمل ازاي؟ فعندنا ال CSS بتستخدم حاجة اسمها overflow. تعالوا كده لما نفتح الكونسول ونشوف القيم اللي هي بتبقى واخداها، هنقول له overflow يعني اي حاجة زيادة عن الحجم بتاعك هتتعامل معاها ايه بقى. اول حاجة اوتو. بصوا اوتو راح عامل لي هنا سكرول، ثواني، overflow اوتو. تمام، دي اول حاجة. بصوا راح عامل لي سكرول في الاكس اللي هي الواي اكسس، سوري، افقي ورأسي. تمام، والاكس اكسس علشان اقدر اتحكم في الداتا. تعالوا كده نكبره شوية، هنقول 100، والهايت هنخليه 100. بصوا راح عامل لي ايه، سكرول بالواي اكسس بس. تمام كده، علشان هو اوريدي خلاص، هو اول كلمتين هو اوريدي واخدهم كلهم على سطر واحد. طب تعالوا كده لما نقصنا الويدث، بصوا اوتوماتيك، بصوا راح عامل لي ايه، الويدث اقل، فراح عامل لي هنا سكرول يمين وشمال. تمام كده، يبقى الاوتو هو بيشوف لك الحاجه اللي انت محتاج فيها تبقى محتاج فيها سكرول، وبيضيف لك السكرول فيها. تمام. طيب، في عندنا حاجه اسمها الفيزيبل، اللي هو باي ديفولت عادي، اللي انت من غير اصلا مش محتاج ان انت تكتبها. هو اوريدي ان هو اول لما هيلاقي الداتا اكبر من الحجم هينزلها ويطلعها عن الحجم الطبيعي بتاعها. تمام كده، ولا كأنك حاطط له ويدث وهايت. طيب القيمه التانية لو عملنا لها هيدن من اسمها طبعا هتختفي اهو، هتلاقي ان الداتا الزياده اختفت، انت مش هتبقى ظاهره. تمام كده. طيب احنا عندنا ايه تاني؟ عندنا السكرول. طيب هتقولي ايه الفرق بين السكرول وبين الاوتو؟ عندنا الاوتو بيحط لك سكرول لو كان في حاجه ان انت تحتاج سكرول. يعني ايه الكلام اللي انا بقوله ده؟ يعني تعالوا كده نعمل 100 في اللي هو ال100 بكسل. بصوا لو واخدين بالنا، هو هنا حاطط لي العلامه بتاعه السكرول. نقف هنا كده، بصوا حاطط لي هنا سكرول اهو، بس هو اوريدي انا مش محتاجاها. يعني انا لما هعمل يمين شمال انا اوريدي كده مش محتاجاها، بس هو حاططها من باب الاحتياط. يعني انت طالما كتبت له كلمه سكرول فهو هيحط لك سكرول. احتجت ان هو يبقى فيه سكرول هتلاقي فيه السكرول شغال معاك، ما احتجتش فهو اوريدي برضو حاطط لك اللي هو البار بتاع السكرول. طب تعالوا كده نبدل السكرول بالاوتو. بصوا الاوتو انت محتاج سكرول فين؟ محتاج السكرول على الواي اكسس بس.
فاوريدي خلاص انت هو حاططها لك على الواي اكسس. على الاكس اكسس هو ما حطلكش اصلا البار بتاع السكرول علشان اوريدي انت مش محتاجها. تمام كده. يبقى احنا كده عندنا الفيزيبل وده الديفولت اصلا، ان هو اولا بيحط لك الداتا مالهوش دعوه بقى بالويدث والهايت. تاني حاجه الهيدن بيخفي لك الداتا الزياده. تالت حاجه السكرول، انت كتبت له سكرول يعني معناها حط لي البار في الواي اكسس والبار بتاع الاكس اكسس بالنسبه للسكرول. لو احتاجنا ان هو يبقى في سكرول هتلاقي السكرول شغال معاك، لو ما احتاجتش هتلاقي البار موجود بس اوريدي ما فيش سكرول. تمام. طب ايه الفرق بينه وبين الاوتو؟ الاوتو هو حاجه زي حاجه اوتوماتيك، هتلاقي ان هو فيه انت محتاج ان انت تعمل سكرول هيطلع لك البار بتاع السكرول، ما محتاجتش ان انت تعمل سكرول مش هيحط لك اصلا البار بتاع السكرول، وطبعا ده افضل. تمام، علشان يبقى شكله اشيك يعني. طيب انا دلوقتي لو عايزه اتحكم في سكرول بالنسبه لاتجاه واحد، يعني انا مثلا هنعمل هنا 90 بكسل وهنقصه شويه اهو. اوكي، ده كده بقى فيه عندي سكرول واي اكسس واكس اكسس. طب انا مش عايزه يعمل لي اوتو بالنسبه للاكس اكسس، ممكن الاوفر فلو هروح عامله له داش اكس وهقول له اعمل لي هيدن مثلا. ده كده هتلاقي ان السكرول بتاع الاكس اكسس هو دوت اللي بقى هيدن معانا. تمام. طيب انا لو مش عايزه سكرول على الواي اكسس، بصوا انا هخفي ده دلوقتي، هنروح شايلين الاكس اكسس دي وهنروح رايحين عاملين واي اكسس. بصوا راح شايل لي ده اللي هو الواي اكسس وخلاني بس اقدر اتحكم في الاكس اكسس. تمام كده. تمام، يبقى كده احنا عندنا الاوفر فلو بيخليك ان انت تقدر تتحكم في الداتا الزيادة عن الكونتينر اللي انت حاطط فيه الداتا. بتاخد قيم ايه؟ بتاخد فيزيبل وده الديفولت، وبتاخد هيدن، وبتاخد اوتو، وبتاخد سكرول. لو عايزين نتحكم في ايا كان واحد منهم اللي هو الاكس او الواي بنكتب اوفر فلو داش الاتجاه اللي انت عايز تتحكم في السكرول بتاعه، اذا كان الاكس او اذا كان الواي. طبعا الاوفر فلو دوت مش بتحتاج تستخدمه الا لو انت عندك سيكشن فيه ويدث وهايت. تمام، يبقى انت اصلا الديف حاطط له ويدث وهايت علشان يبقى هو فيه اوفر فلو ليه. تمام كده. او اذا كان مثلا الداتا لو انت مثلا في موبايل والشاشه مثلا صغرت قوي هتلاقي ان الداتا في الاكس اكسس او حاطط صوره مثلا كبيره فهتلاقيها طلعت بره، فهتلاقي ان السكرول بتاع الاكس اكسس شغال معاك في الويب سايت. تمام كده. تمام، الموضوع سهل وبسيط جدا. يبقى احنا كده عرفنا ايه هي الاوفر فلو وايه هي الفاليوز اللي بتاخدها. الفيديو سهل وبسيط، ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.